نقبض مع احمد. انا ندوز ربعه. كيفاه؟ شو هذا احمد؟ هذا الابابيل. هذا هو الابابيل. هذا الابابيل. طير الابابيل. الله يبارك. ونعطي له شو حجر، اعطي له، جيب شو حجر اجي. الشاب الجزائري السلام عليكم. ومن بعد ان شاء الله عبد الرحمن. هات شو حجر. امين بالله. الناس هذا الزوج كي يسموه؟ ما يعرفوش. أربعة شوف. شو الحجر. شو الحجر؟ شو قبض الحجر ورا. قبض عمل. حنوني. اي راه يخسف. ها؟ لا. والله نقصفكم. طير هذا بالك في حياتك شوف ما نقصفوكم. ما شفتوش انا. او قبض الحجر. هو قبضها. احنا ما عندناش النهار، احنا عندنا غير احنا في احنا. خوا نشوفوا الاختصاص يقولوا لنا لا هو ولا ماشي هو. نروح نبارطاجوه ان شاء الله بربي. شوفوا هكذا بارطاجيوه ويقولوا لنا اشكروا. يصوروا من ظهره. انا جماعه. هذا هو طير الابابيل. وشو راسو قدم ليه سواش ما كي تكون ديما دير العبسه. والحجر مازال ما طلع. قدم الراس سواش. قدم الراس. والبيان الحجره هاي ونزيدوا له الدوزيام شوفوا يا جماعه. ها السنه تشوفوا باش نعرفوا. راكم تشوفوا. هذا هو طير الابابيل. قول لهم هذا هو طير الابابيل اللي ما يعرفوش. هذا هو اللي يضرب الحباش. اللي يضرب الحباش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم إسلامي चैनल में आपका अहलन व सहलन मरहबा।